مساء الخير عليكم. النهارده هنتكلم في موضوع مهم جدا عن الكوليسترول. معاكم محمد خيري، اخصائي التغذيه الرياضيه من جامعه امريكان فيتنس بيرفورمانس اند اسوسييتس بالولايات المتحده الامريكيه. النهارده يا جماعه الموضوع يمكن مش بسيط، لكن هنحاول ان احنا نبسطه على قد ما نقدر. الكوليسترول يا جماعه هي ماده معروفه عند الناس كلها، بتطلع بتبان في التحاليل. يجي يقول لك انا الكوليسترول عندي زايد قوي، انا الكوليسترول عندي فيه مشكله. ما تقلقش، على فكرة أنا برضو كنت مريض كوليسترول، ولكن قدرت إن أنا أوصل الكوليسترول بتاعي من الشكل ده للشكل ده في وقت قصير جدا، يمكن في خلال 3 شهور. والموضوع يا جماعة مش هقدر أقولك إن هو بسيط وفي إيدك، إلا لو أنت تقدر تتبع حاجات معينة وتقدر إن أنت تظبط بيها جسمك وتحسن بيها نفسك مع الوقت. وهو ده اللي احنا هنتكلم فيه النهاردة. كل حاجة بإيدك، كل حاجة تقدر تعملها، ولكن هل أنت عندك الإرادة بتقدر تغير الأكل بتاعك؟ لازم لو انت عندك مشكلة في الكوليسترول لازم تبتدي تغير من نفسك، الا لو انت عايز تبقى مريض كوليسترول وتبتدي تاخد في الادوية دي لفترة كبيرة جدا. لكن اللي احنا بنحاول ان احنا نعمله النهاردة ان احنا ازاي نقدر نساعد نفسنا ان احنا نظبط جسمنا من جوه قبل ما احنا نظبط جسمنا من بره. خليك معايا وتابعني بعد الفاصل عشان هنتكلم اكتر عن الكوليسترول. واهلا وسهلا بيكم تاني في الحلقه بتاعتنا للكوليسترول. انا عايز اكلمك فيه ان انت عايز تظبط نفسك وتلحق نفسك قبل ما تخش في صراع الادويه الكبير. خلينا قبل ما اتكلم معاك ازاي تقدر تظبط نفسك تفهم يعني ايه كوليسترول، وليه الكوليسترول دايما حاجه مخيفه بالنسبه لنا. ليه الكوليسترول هو دايما اهم حاجه بنسمعها في التحاليل او بشكل عام في العصر اللي احنا فيه ده. خلي بالك ان الكوليسترول المادة دي هي مادة نافعة اكتر من ضررها، لان معظم الخلايا بتاعت الجسم بتتكون في وجود الكوليسترول. الكوليسترول ده مادة يا جماعة بتتفرز عن طريق الكبد، وبيبتدي ان هي بتروح في الجسم، ويبتدي الخلايا بتنشط وبتحيا من جديد من خلال وجود الكوليسترول. وكمان فيتامين دي اللي هو مهم جدا لصحة العظام برضو بيبتدي ان هو يتظبط من خلال الكوليسترول. طيب هل الكوليسترول ده هو مشكلة؟ الكوليسترول يا جماعة بينقسم إلى قسمين. القسم اللي احنا نقول عليه الحلو اللي هو ال HDL، والقسم اللي هو الوحش اللي احنا بنحاول دايما نتجنبه وهو ال LDL. خلينا أكلمك على القسم الوحش اللي هو ال LDL ده وليه بيزيد عندنا في جسمنا، عشان تبقى عارف ازاي تقدر تتجنبه بعد كده. لو انت بصيت على التحاليل اللي انت شايفها قدامك دي، هتبص هتلاقي ان في العناصر زي الكوليسترول وزي ال LDL وزي ال HDL. تمام؟ الكوليسترول اللي انت شايفه ده هو المؤشر العام لل LDL وال HDL اللي عاملين ازاي مع بعض. الكوليسترول اللي هو ال LDL او المتفرع منه ده هو عبارة عن الكوليسترول اللي بيخش في الدم عن طريق الاكل الوحش، وهو مش كويس على مدار فترة طويلة جدا. فهنقول ازاي ال LDL ده بيزيد. ال LDL ده يا جماعة بيزيد عن طريق اكل المواد الهيدروجينية او الدهون المشبعة بزيادة. لو انت بصيت على اي نيوتريشن فاكت على اي منتج عندك، هتلاقي تبص ان في حاجة اسمها ترانس فاتس وهتلاقي حاجة اسمها ساتوريتد فاتس. الترانس فاتس دي يا جماعة هي الدهون المحولة، الساتوريتد فاتس دي هي الدهون المشبعة. طب ايه الفرق بين الاتنين؟ الساتوريتد فاتس فهي دايما بتبقى موجودة في الزبدة وفي الزيوت عامة. فالساتوريتد فاتس دي يا جماعه هي دي اللي احنا بنحاول ان احنا نتجنبها ونرميها بره. وفي نفس الوقت الترانس فاتس اللي انت شايفها دي هي دي عباره عن الدهون المشبعه، ولكن اتحط عليها شويه مواد هيدروجينيه عشان في الاخر تلاقي المطاعم مثلا اللي انت بتروح لها بره، المطاعم دي ما بتحطش زبده حيوانيه او جايه من الابقار زي الزبده الطبيعيه. الناس دي بتحط ترانس فاتس وبتحط ساتوريتد فاتس عشان تدي طعم للاكل حلو. فتيجي مثلا النهارده رايح عند محل مشاوي مثلا بتحبه جدا، فهو بيعمل لك الحاجه تحفه. فتيجي مثلا واحد رخم زي يجي يقول لك انت بتاكل مشاوي عند يعني المشاوي دي انت مش عارف فيها ايه من جوه. فتيجي تقول له الناحيه الثانيه يا عم ما هو المشاوي دي عادي، يعني مشاوي يعني ما فيهاش حاجه، ده الدايت يعني ما فيهوش حاجه.
المشاوي دي يا جماعه محطوط عليها مواد او بتخلي ليها طعم حلو، وفي الاخر انت بتيجي تاخدها وبتاكلها وبتحس ان انت يعني مبسوط، وفي نفس الوقت بتيجي فعلا بتخش جوه بتحس ان هي بتلكم في الجسم. اللكمه دي يا جماعه مش طبيعيه، ان انت ما تيجي تاكل اكله عاديه تلاقي اللكمه دي حصلت لك جوه. اللكمه دي بتحصل لما تلاقي ان انت في الاخر اخدت مواد مشبعه كتير وجسمك مش قادر ان هو يصرفها او قادر ان هو يهضمها بسهوله. فبالتالي اللي احنا عايزين ان احنا نتجنبه هو موضوع ال LDL ده. فال LDL ده يا جماعه هو ده المشكله الاساسيه في زياده معدلات الكوليسترول في الدم. ازاي نقدر ان احنا نتجنب ال LDL وان هو ما يزيدش معانا؟ اول حاجه يا جماعه خليك معايا كويس جدا، الرياضه ثم الرياضه ثم الرياضه. انا مش هقول لك ان انت لازم تروح الجيم وان انت لازم تشيل اوزان وان انت لازم تبقى زي كل البادي بيلدرز اللي انت شايفهم دول، لا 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 خالص، اركن الناس دي كلها على جنب. انا عايزك كل اللي تعمله ان انت يبقى عندك نص ساعه في اليوم بتاعك بتتمشى بس فيه، اتمشى نص ساعه في اليوم وشكرا على كده. تاني حاجه يا جماعه لازم تاكل الدهون الكويسه اللي هي جايه عن طريق المكسرات، الاسماك اللي بتيجي عن طريق البيض، برضو مهمين جدا عشان هم مليانين اوميجا، هي تخش في الجسم وتزود ال HDL وكمان بتقدر ان هي تشيل ال LDL مع الوقت. تالت حاجه يا جماعه مهمه جدا هي السكر. الناس فاكره ان السكر ما بيزودش الا السكر، بالعكس تماما. السكر لو زاد عن حاجته في الجسم بيخش جوه الكبد وبيتحول في صوره جلايكوجين. الجلايكوجين ده يا جماعه لو ما طلعش من الجسم هيبتدي ان هو يتحول لصوره دهون في الجسم. فمن الافضل ان انت تحاول ان انت تمحي السكر الابيض ده من حياتك تماما، وحاول دايما تستمدها من الفواكه ومن الخضار ومن الحاجات اللي هي الاساسيه بتاعتنا، زي الانسان الاول اللي احنا اتكلمنا عليه في الحلقه اللي فاتت برضو، ان هو كان بياكل كل حاجه من الارض وكان بيبعد عن كل الحاجات طبعا اللي هي ما كانتش موجوده زي دلوقتي البيتزا وخلافه والمكرونه و الكلام ده كله ما كانش موجود زمان. فعشان كده الانسان زمان كان عنده حيويه وطاقه اكبر لانه ما كانش بياكل حاجات معلبه اللي هي كانت بتزود الدهون المشبعه او بتزود ال LDL او بتزود الكوليسترول عنده في الجسم. رابع حاجه يا جماعه حاولوا دايما ان انتوا تاكلوا الياف كتير. هنتكلم على كل الالياف دي بتيجي من الخضار والفاكهه. حاول دايما ان انت تاكل كميه خضار وفاكهه في اليوم اللي هي تخليك شبعان وفي نفس الوقت ان هي ما تحسسكش اللي انت عايز ان انت تاكل حاجات من بره سكريات اضافيه. ملخص الموضوع ده يا جماعه زي ما اتكلمنا كده النهارده، ان انت حاول ان انت دايما تبص على الاكلات اللي فيها HDL عالي وتحاول تافويد او تبعد تماما عن كل الاكل اللي فيه ال LDL. اتكلمنا عن ان الساتوريتد فاتس دي لازم تبص عليها كويس في النيوتريشن فاكتس بتاعت كل منتج انت بتشتريه، وازاي ان انت تحاول تتجنبها او تقللها نسبة 6% ل 10% ماكسيمم من كل الكالوريز او السعرات الحرارية بتاعتك في الجسم. الترانس فاتس يا جماعة بنبه، الترانس فاتس دي حاول ان انت تلغيها من حياتك تماما. كل الوجبات السريعة اللي في الدنيا فيها ترانس فاتس، لان كل الناس اللي في المطاعم مش هتروح تعمل لك بزبدة بقرة او الزبده الطبيعيه بتاعتنا، مش هتعمل الكلام ده، لان لو عمل الكلام ده هيبقى ده اكسترا كوست او هيبقى زياده تكاليف عليه وهو مش هيقدر ان هو يتحملها. هو بيديك الطبق في الاخر ممكن باي ثمن وعارف ان الكوست بتاعه او التكاليف بتاعته محدده ومش عايز يطلع عنها، عشان كده ممكن بيجيب حاجات ممكن ما تكونش غاليه زي اللي انت بتجيبها في البيت. فبالتالي ان هو مش هنقول بيسترخص، بس هو عايز يقدم كواليتي يعني جودة عالية وكوانتيتي برضو يعني كمية، فلازم يحافظ على الموضوع ده من خلال ان هو بيظبط التكاليف بتاعته. ودي حسبة تكاليف بقى مش هنخش فيها، الناس بتاعت الاغذية والمشروبات اللي في الفنادق وفي المطاعم عارفينها كويس وعارفين ازاي بيعملوها. يلا يا جماعة لو عجبتكم الحلقة دي النهاردة ما تنساش تدوس على زرار لايك وتدوس شير وتحاول ان انت تشير الموضوع ده على اوسع نطاق. ولو ما عجبتكش الحلقه مفيش اي مشكله، دوس ديسلايك تحت او العلامه اللي هي عامله كده اهو، واكتب في التعليقات ايه اللي هو انت شايفه ان ممكن احنا قلنا النهارده ممكن ما يكونش ملائم مع الكلام العام. وانا بقول لك اهو ان احنا النهارده اتكلمنا في العموم وفي حاجات كتيره جدا يعني متداخله في الموضوع ده، ولو احنا اتكلمنا عليها لا هتبقى الحلقه طويله جدا. فخلينا مع بعض نقدر ان احنا لو في حاجه انا ممكن ما قلتهاش النهارده يا ريت ان انت تكتبها لي تحت وهرد عليك وهقول لك كل حاجه عن الموضوع بشكل كامل.
الف شكر يا جماعه، ومتشكر جدا على المتابعه. وما تنسوش ان انتوا تتابعوني، فولو مي على ذا نيوتريشنست ام دي على السوشيال ميديا برضو، ذا نيوتريشنست ام دي، انستجرام، فيسبوك، وعلى اليوتيوب. خليك متابعني عشان كل مره هيبقى فيه حاجات جديده احسن ان شاء الله. واشوفكم على خير، وخلي بالكم ال LDL، وابعدوا عن اي حاجه ترانس فاتس، ساتوريتد فاتس. بروميس، وعد، المره الجايه مفيش الكلام ده. عايز اشوف كل الناس صحيه، عايز اشوف الناس كلها حديد. عيش لحياتك، عيش لولادك، اتبسط. ما تخليش السن يبقى هو العائق بتاعك، خلي جسمك دايما هو المتفوق على السن بتاعك. اشكرك جدا، الى اللقاء.